السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بخير، لباس عليكم. كما هي العادة وكما توقعنا، الكبرانات الذين يخلطون كل شيء بكل شيء عندهم حالة عشوائية وحالة همجية غير مبررة وغير منطقية. الكورة في السياسة، والدين في السياسة، في الكورة، في الحج، في 1 2 3 فيفا الجيري، في قبر الرسول، في ده الدنيا عندهم زيطة ورايحة في 600 داهية. هنا بطولة بينظموها شان 2023 في الجزائر يوم 13 يناير. حطوا الخريطة بتاع المغرب غريبة، مش بس بتروها كما هي العادة ووضعوا ما يسمى الجمهورية البطيخية الوهمية بتاعتهم، لا، ده المرة دي وسعوا الجزائر وخلوا حاجة صغيرة كده. ضحكني صديقي مصطفى رهازي من مكناس لما قال لي بخريطة وبيقول لي سابوا لك 5 متر تدوز منهم للصحراء. يعني دخلوا بالخريطة بشكل عجيب غير مبرر وغير منطقي وغير مسبوق. هو انت كل ما تطمحت وكل ما يفقصك المغرب تكبر الخريطة على كيفك لدرجة ان انت لغيت كل حاجة؟ ده خد المغرب كامل وساب حته كده، ايه يعني 5 متر وندوز منها للجنوب. ازاي يعني ومين قال لك ان ده ممكن يبقى يعني شيء يديك بطوله؟ يعني دي صبيانيه تخليك تخسر اكتر فاكثر. يعني انتوا بتفكروا ازاي في القمه العربيه، قمه شم النمل، القمه البائسه؟ عملت الحركه دي وعملت البطيخيه بتاعتك دي، الخريطه المبتوره، والجامعه العربيه، جامعه الدول العربيه اعترضت فسحبتها واعتذرت، فعيطوا البلوزاريو وبكوا واتمرمدوا واتمرغوا في الارض وشتموكوا، قالوا لكم بعتونا وانتوا نصابين وشويه كبرانات نصابين وبعتوا القضيه. الاتحاد كرة القدم، الاتحاد الافريقي لكرة القدم، انه يتدخل ويمنع هذه المهزلة، لان القصة تنظم تحت اسمه وتحت لواءه وفي وشه. المنتخبات الافريقية اللي مشاركة يجب ان تعترض على هذا، وخاصة المعترفة بمغربية الصحراء والتي ترفض هذا العبث الكبرناتي. لازم ترفض وتقول لهم احنا دي مش فيهاش سياسة، دي كورة، احنا هنلعب كورة. ايه الخريطة دي؟ ده غير مسبوقه. ده دخل عمل خريطه له لنفسه بكيفه والقاره بتاعته والقاره والعظمى ما هذا العبث؟ طب انتوا شكلكم ايه قدام الناس وقدام الافارقه وقدام الدنيا وقدام الفيفا وقدام المعنيين بالكوره والمهتمين بالكوره؟ وامتى بيعملوا ده؟ لما المغرب منور في موضوع الكوره تحديدا والناس كلها بتبص له ومتعاطفه معاه. وشفتوا من العراق الى موريتانيا الى عمق افريقيا الى جنوب افريقيا الناس ازاي بتبص للمغرب وحب المغرب. تقوم انت تعمل ايه يا بائس؟ تقوم انت تعمل ايه يا بائس؟ تقفل الاجواء وتمنع المنتخب من انه يجي فما يشاركش، وبعدين تقص الخريطه وتعمل خريطه عبثيه ما هياش الا في مخيلتك، فتزيد تخلي الناس تبص لك باستياء وبقرف. ده انت لا تدرك في السياسة شيء، لا تفقه في السياسة شيء، فتقوم عامل خريطة بائسة في حين ان انت خريطتك بشهادة ناسك خريطتك نفسها مش معروفة. بل ان اللي شاهد ده واحد جزائري مقيم في امريكا بيقول لك ايه؟ ان انا لما اقول لحد انا من الجيريا يقول لي نايس نيجيريا. بيخلط بين الجيريا ونيجيريا، يقول له نيجيريا حلوه جميله نيجيريا، فيقول لك بقى الدموع تطيح مني، مع انهم عارفين بلاد جنبنا. هو طبعا القرقره فيه يعني العبعقه فيه، رغم انه عاش بره وكل حاجه وتمام تمام ومش راضي عن عبث بلدهم وشايف ده، خاف ينطق اسم المغرب. يقول لك رغم ان في بلاد جنبنا معروفه. ليش غير انت الجزائري اللي حاط روح مركز الكون؟ انا اللي عندي 7 سنوات في امريكا، والله العظيم 90% من الناس اللي يقولوا لي وار ار يو فروم، نقول لهم ام فروم الجيريا، يقولوا لي نايس كونتري نيجيريا. قسما بالله الدمعه تقرب تطيحني. انا عايش في جاي من بوابه افريقيا، شمال افريقيا، البحر الابيض المتوسط، يعرف نيجيريا وما يعرفش الجيريا. وما تقوليش ما يعرفوش الجغرافيا، يعرفوا دول لاصقه فينا بلا ما نسمي وما يعرفوش الجيريا. ده بشهاده جزائري. يعني المغرب معروف في خريطه في ذهن الناس، خريطه المغرب مرسومه على مستوى العالم
عند الناس في العالم الرأي العام العالمي هنا، وعند العرب والأفارقة هنا. وشفت ده في كاس العالم، وشفت الناس ازاي بتصرخ باسم المغرب وتهتف، وكانت بتموت على المغرب بشكل منظم، بشكل واضح، بشكل عفوي، في الاستديوهات، في التلفزيونات، في الأنظمة، على مستوى الأنظمة، أمراء ملوك بيرقصوا، شعوب نزلت بعفوية ترقص وتغني وتهتف باسم المغرب وتهز راية المغرب. خريطة المغرب بالنسبة للعرب والأفارقة هنا، بالنسبة للعالم كله هنا. أما أنت بخريطتك، بفاعليتك، بتنظيمك، برسمك، بكسمك، بتميمة الثعلب بتاعتك البائسة، فمحدش عارف مكانك وانت فين بشهادة ناسك نفسهم. قال لك بقول له أنا من ألجيريا، يقول لي نايس نيجيريا. عارف نيجيريا ومش عارف ألجيريا. انت كلك على بعضك بأفعالك الصبيانية نكرة وستظل نكرة. نظام صغير وصغر البلد على مقاسه فخلاها قزم. خريطة المغرب غصب عن شنبك اعترف بها العالم كله، بل والدول العظمى، بل وحلفائك بما فيهم اسبانيا. ده اللي انت وجعك وحرقك، فقاعد في فاعلية تافهة، فاعلية تافهة، وستكون مسخرة المسخرة. وبانت من تميمة الفاعلية اللي انت عملتها اللي شبه شنقريحة دي، بانت من عنوانها انها فاشلة، لانك صغير وصغرت الدولة، خليتها صغيرة بشهادة ناسك مش عارفينها. خريطتك بكلك على بعضك بكبراناتك مش معروفين، ولا حد عارفكم في حتة. اما المغرب فخريطته اقسم بالله مرسومة عند الناس هنا. الرأي العام الدولي بأفعال المغرب، بتاريخ المغرب، بحضارة المغرب، برقي المغرب، بشعب المغرب، وبالنسبة للعرب وللأفارقة كأس العالم كان مناسبة، لأن المغاربة يعرفوا قدرهم عند الآخر هنا، مرسومين هنا. شفت خلال كأس العالم المغاربة فين وانت فين؟ شفت المغاربة ازاي بيبقوا ناس مرضيين الوالدين وجمهور محبوب. القطريين الى يومنا هذا بيبكوا ويقول لهم ما سخناش بيكوا، في حين ان زعاطيتك وصوفيا كانوا عمالين يزعططوا ويرحلوا فيهم الواحد تلو الاخر. غور يا راجل ببوقك. وشي ايتو، وشي المجاهد الصغير الذي محطه ايتو، حاجة بائسة. كفاك صبيانية، لأن الصبيانية لا تضر المغرب إنما تضرك. الصبيانية فرشتك وفضحتك. أنت على بعضك، كلك على بعضك تافه، قزم صغير، لا تساوي شيء بشهادة ناسك. يعرفوا نيجيريا وما يعرفوش ألجيريا. يقول له منين؟ يقول له ألجيريا. يقول له نايس كانتري نيجيريا. يقول لك كانت الدموع هتنزل مني. لكن عارفين البلد اللي جنبنا ما قدرش ينطق اسمها لانه قرقور، يعدموه، يبعتوا له على طول لجنه التصفيه، كتيبه التصفيه اللي بيهددوني بيها كل يوم دي. ما هذا العبث؟ اكبروا بقى شويه، اكبر شويه يا ودي. كفاك من قرقره بومدين وكتالوج بومدين، اكبر شويه. اصبحتم اضحوكه. المغرب كبير عليك. خريطة المغرب في أذهان العالم أجمع، شعوب العالم أجمع، مرسومة هنا، ويكفي المغاربة هذا. وعند العرب والأفارقة هنا، ويكفي المغاربة هذا. أما أنت فمش موجود أصلا بأفعالك الصبيانية، بنظامك، بحالك، بسلطاتك، ببابا غنوجك. كلك على بعضك قزم لا تساوي شيء، وأفعالك تدل على حجمك ومقاسك. لا تخرج قبل أن تقول فخس على دي بشر. دي الحكاية.